هل تتذكر حين أدركت لأول مرة أن جهاز حاسوبك هو أكثر من مجرد جهاز العرض ولوحة مفاتيح؟ أنا ما بين النقر بالفأرة وتشغيل الفيديو كان هناك شيء التقط غايتكم وفهمها وعمل على تنفيذها. ما هو هذا الشيء؟ هل هو عفريت؟ دعونا نتصور أن يمكننا أن نتقلص إلى حجم الإلكترون ونحقن أنفسنا في نقرة الفأرة. إن قمت بتفكيك فأرتك سترى أنها آلة في غاية البساطة، تمتلك زرين اثنين ونظام لكشف الحركة والمسافة. قد تكون لديك فأرة ضوئية تجري هذه القياسات بالأضواء وأجهزة الاستشعار، ولكن الأقدم قامت بذلك باستخدام كرة مطاطية وبعض العجلات البلاستيكية. بنفس المبدأ، عند النقر على زر الفأرة الخاصة بك فهو يرسل رسالة إلى جهاز حاسوب بمعلومات عن موقعها. عندما يتم تلقي نقرتك بالفأرة تتم معالجتها بواسطة نظام فرع الأساسي الإدخال والإخراج، ويعمل هذا النظام مثل عيون وآذان وفم ويدي الحاسوب، فهو يوفر أساسا طريقا للحاسوب للتفاعل مع بيئته، ولكنه يعمل كذلك كمصد للحفاظ على المعالج من سيطرة التشويشات. في هذه الحالة يقرر نظام فرع الإدخال والإخراج أن نقرتك على الفأرة مهمة جدا، لذلك فإنه يقاطع المعالج. أيها المعالج، لدي نقرة هنا. المعالج أو وحدة معالجة المركزية هو العقل المدبر جهاز حاسوب. تماما كما أن دماغك لا يغطي جسمك بأكمله، فإن وحدة المعالجة المركزية لا تغطي الحاسوب بأكمله، لكن مع ذلك فإنها تدير العرض كل الوقت. ووظيفة وحدة المعالجة المركزية وظيفتها الكاملة هي جلب التعليمات من الذاكرة وتنفيذها. وبالتالي حين تقوم بالكتابة بشكل متواصل وربما بشكل سريع جدا، مثلا 60 كلمة في الدقيقة أو ملايير التعليمات في الثانية، نعم ملايير التعليمات من الثانية، تعليمات تحريك الماوس على الشاشة، تعليمات لتشغيل الساعة سطح المكتب، لتشغيل الراديو والإنترنت خاص بك، وإدارة ملفات تقوم بتحريرها على قرص الصلب، وأكثر من هذا بكثير. معالج كمبيوتر خاص بك يقوم بمهام متعددة بشكل لا يتصور. ولكن يا إلهي، هناك نقرة فأرة هامة لندع كل شيء ونتعامل معها. هناك برامج لكل شيء. برنامج يقوم به المعالج، برامج خاصة بالفأرة، برنامج للساعة والمحطات الإذاعية عبر الإنترنت وللتعامل مع الحروف المرسلة من لوحة مفاتيح. في البداية كتب كل برنامج بواسطة الإنسان في لغة برمجة يستطيع الإنسان قراءتها، مثل الجافا والسي بلس بلس أو البايثون. ولكن البرامج البشرية تستغرق الكثير من المساحة وتحتوي على الكثير من المعلومات غير ضرورية بالنسبة للحاسوب، حيث أنها جمعت وجعلت أصغر وخزنت في بتات واحدات وأصفار في الذاكرة. تدرك وحدة المعالجة المركزية أنها بحاجة للتعليمات لمعرفة كيفية التعامل مع نقرة الفأرة هذه، ولذلك فإنها تبحث عن عنوان برنامج للذاكرة وترسل طلبا للنظام الفرعي للذاكرة للحصول على الإرشادات المخزنة هناك. كل تعليمات برنامج تشغيل معرف الفأرة يتم جلبها وتنفيذها على النحو الواجب، وتلك ليست حتى نهاية القصة، لأن المعالج يعرف أنه تم النقر بالفأرة عندما كان المؤشر فوق صورة أو زر شاشة العرض، وهكذا يطلب معالج من ذاكرة برنامج شاشة العرض لمعرفة ماهية الزر، ثم على المعالج أن يطلب من الذاكرة برنامج الزر، مما يعني أن المعالج يحتاج إلى برنامج شاشة العرض مجددا لإظهار الفيديو المرتبط بالزر، وهكذا تسير الأمور. ودعونا نقل فقط أن هناك كثير من البرامج المشاركة قبل حتى أن تشاهد الزر على الشاشة يضيء عندما تقوم بنقره، لذلك فقط مهمة بسيطة قد نقر كل فقرة تعني المرور عبر كل هذه المكونات الحاسمة، من هندسة حاسوبك والملحقات ونظام المدخلات والمخرجات الأساسي والمعالج والبرامج والذاكرة، من دون تدخل أي عفريت.